سلام الحباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ المهم كما شفتوا في الصورة وكما واضح معكم في الفيديو، غنفصل معكم اليوم ان شاء الله ونوريكم الطريقة ديال القب اللي فصاله كتجي ما شاء الله زوينة وكتجي ناجحة 100%. المهم هاد الجهة كنطويو الثوب على جوج، الجهة اللي مسدودة، هاد الجهة اللي مسدودة هذه غناخذوا منها العبار. هنا غناخذوا 30 سنتيم وهنايا غناخذوا 40 سنتيم. المهم انا غنوريكم الفصاله ديال القب جلابه ديال الخياطة ديال الماكينة او الخياطة اللي بغات تجيب الرانده، وغنوريك الخياطة اللي غد هاد القب اللي بالسفيفه او بالطراسن. هنايا غنخرجوا ب 26 سنتيم. ونطلعوا هنا ب 9 سنتيم، 9 سنتيم او 10 سنتيم. المهم هنايا عندي 28 في هنايا في القب، غنقسمها على جوج، هي 24، هي 14، غتبقى 14 هنا وغتبقى 14 هنا. كنظن انه واضح معكم. من هنا لهنا 30، ومن هنا لهنا 40، ومن هنا لهنا طلعت ب 28، غتبقى ليا 14 هنا وغتبقى ليا 14 هنا. صافي، يعني صافي كنبدا نجمع دابا في النقيطات، سهل منه ما كاين. صافي غندير هاد النقطة ديال 28 غنجيبها عند 30، باش ديروا 26 هي كتجي مزيانه. صافي، وغانا هنايا غنجيب هاد النقطة هنا ديال النقطة ديال 30، وهاد النقطة اللي غتبقى الوسط هي اللي غنخدموا بها. غنحاول اننا نطلع من هنا واحد السنتيم وندور ونخرج هنا بسنتيم، يعني بحال كنديروا شي حاجة بحال كنكروازيو هاد الخط هذا بحال شكل S، بحال اللي كنديروا في التركيز تقريبا تماما. هذا القب ديال الجلابه ديال الرانده. اما الجلابه ديال العمارة او ديال الطراسن كنبغيو واحد الودينات هنا باش نغطيو الديفوات ديال الطراسن، ياكو. غنجيو هنا وغنزيدو واحد 14 سنتيم او 15 سنتيم. انا درت هنا 15 سنتيم، وغنجي هنايا غناخد 5 سنتيم. هاد 5 سنتيم هي اللي غنزيدها هنا هاد الودينات نقطعهم مع القب. ولا ما كانش شي حاجة واضحة، الا ما كانش شي حاجة واضحة قولوا لي في التعليق نعاود نديرها معاكم. نقطعو بسم الله. المهم الطريقة الاولى حد النقطة ديال 40، هذيك راه جلابه ديال الماكينة او الرانده. هاد ملي غنزيدو هاد الودينات هادو راه جلابه ديال الطراسن او السفيفه. انا محتاجه انني نقطع غير حد هنا، غير نتوما غادي نوريكم. ملي نبغيو السفيفه كنقطعوا معها هاد الودينات هذا. ولا عجبكم هاد الفيديوهات خليو لي ان شاء الله في التعاليق ونحط لكم اكثر. هذا دابا القب ديالنا ملي غنحلوه بحال هكا ونخيطوه غيجي على الشكل هكا. الله يكون واضح معاكم في الصورة. الا ما كنا قلت لكم ما غنديروه غير راندا نقطعوه من هنايا. الا كنا غنديروه ال manteau ملي غنخيطو غادي نجيو ندخلو هنايا بحال هكا بشكل دائري ونطلعو ونقطعو هاد الجهة هادي مثلا بحال هكا، باش نطلعو شي 5 سنتيم هنا وندورو عليها. هادي الا كنا باغيين نديرو جلابه manteau. صافي كنحيدو هاد سميتو هنايا. المهم دابا انا وريتكم 3 ديال القباب في قب واحد. كنتمنى المعلومة يعني تكون وصلات، وكنتمنى ان يكون الشرح يعني واضح ليكم. ولا كان عجبكم كما قلت لكم هاد الفيديوهات حطوا لي في التعاليق، وغنبقى كل نهار ندير لكم فيديو بحال هكا احسن باش نتعلموا احسن. نهار نحط لكم كميم، نهار نحط لكم بحال هكا القب، ونحط لكم قدام باش يجيو فيديو خفيف عليكم وتفهموا اكثر. كل détail نشرحوه بوحديته. يلا البنات نخليكم دابا ان شاء الله مع فيديو جديد. وكنتمنى الدعم ديالكم للقناه، وكنتمنىكم انكم تعاونوا معايا باش تطلع ليا هذه القناه. وداكشي اللي المعلومات اللي عندي راه ما تنبخلش بهم، اي معلومة عندي كنعطيها لكم.